السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم يا جماعة مع فيديو جديد. فيديو النهاردة لكل الأمهات اللي عاوزة حاجة تهدي الكحة عند الأطفال. أطفال رضع، أطفال من عمر سنة سنتين فيما فوق. معانا النهاردة لبوس بيهدي الكحة. هو أرخص لبوس موجود في السوق وسعره 5 جنيه. بيحتوي على 4 مكونات بتساعد في تهدئة الكحة، سواء الكحة دي جافة أو ناشفة، كحة مصحوبة ببلغم. بيحتوي على مادة اسمها الأوكزاميمازين، ودي مادة مضادة للسعال والكحة. ومادة اسمها البارستامول، ودي خافضة للحرارة لو الكحة اللي عند طفلك أو الدور اللي عنده في معاه سخونية أو ارتفاع في درجة الحرارة. بيحتوي على مادة اسمها الجوانفيزين، والمادة دي طاردة للبلغم. وبيحتوي على مادة اسمها البنزوات صوديوم. الكلام ده كله يا جماعة للأطفال اللي بتعاني من الكحة متوسطة أو شديدة. معانا النهاردة دواء محترم جدا اسمه الريكتوبليكسيد. ممكن معظم الناس تكون عارفاه، أقربها من الكاميرا عشان الأمهات اللي مش عارفة شكل العلبة أو اسمها. وكمان كده بالعربي ريكتوبليكسيد لبوس. في 10 لبوسات مقسومة على شريطين. ده جرعته بالنسبة للأطفال الرضع لحد سن 2.5 سنين ممكن ياخد لبوسة صباحا ومساء، ومن سن 2.5 سنين فيما فوق ممكن ياخد لبوسة 3 مرات في اليوم. أوريكم شكل الشريط من جوه. الأطفال طبعا في فصل الشتاء بيعانوا من الكحة الشديدة وأعراض زي البرد والرشح. عندهم مخاط وبلغم على صدرهم. ده شكل اللبوس من جوه، اسمه الريكتوبليكسيد لبوس. والعلبة كلها تبع شركة العمرية وعاملة 5 جنيه. يعتبر أرخص لبوس في السوق. معظم الدكاترة بتكتبه وفعاليته أكيد ممتازة ومعظم الناس بتشكر فيه. اهوت الريكتوبليكسيد لبوس لكل الأمهات. لو طفل عندك عنده دور برد، تعب في صدره، مصحوبة بكحة مستمرة وما بتهداش خالص. في أطفال الكحة عندهم ما بتهداش خلال فصل الشتاء وعندهم دايما حساسية على صدرهم. في كمان مادة مضادة للحساسية والهستامين. ده شكل العلبة اهيت. سعرها 5 جنيه. جرعتها زي ما قلت الأطفال لحد سن 2.5 سنين لبوسة الصبح ولبوسة بالليل، ومن سن 2.5 سنين فيما فوق 3 لبوسات في اليوم أو لبوسة 3 مرات في اليوم. بشكركم في النهاية، يا رب أكون أفدتكم ولو بمعلومة بسيطة. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.